بصوا يا رجالة، تكليح ورنيش العربيات ايه اسبابه وازاي اعالج التكليح واخلي العربية بتاعتي فابريكا زي ما كانت. علاج التكليح يا رجالة بشكل سليم الرش. الحرفانة هنا بقى ازاي نرش العربية ونحافظ على فابريكتها، بحيث اللي احنا نحافظ على، احنا عارفين الصاج، فوق الصاج في اي في او برايمر قلبه، فوق القلبه في برايمر تاني، وبعد كده طبقة لون، وبعد كده ورنيش. نتخلص من طبقة الورنيش بس، وبعد كده نصنفر ونضيف طبقة لون، وبعد كده الورنيش بشكل سليم. وازاي بقى نرشها ورنيشة تقعد معانا ما تكلحش. الفيديو كامل في التعليق المثبت بتاع الفيديو ده يا رجالة.